السلام عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين. كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم فيديو جديد. انا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم رايحة ندير معاكم واحد les hamburgers يجوا بزاف بزاف هايلين وخفاف. هنا واش نحتاجو كمقادير؟ عندي مغرفه كبيرة تاع الخميره، مغرفه ماشي معمره مليح تاع السكر، نحتاجو كذلك نص كاس تاع ماء يكون دافي. هنا نخلطو كامل هاد المكونات ونخليوهم حتى يخمروا مده 5 دقائق، ونجي نضيف المكونات الاخرى. كما راكم تشوفوا هنا بعد ما تخمر لي الخليط تاعي واش ضفت لهنا، عندي نص كاس تاع الحليب يكون دافي زائد 2 مغارف تاع الزيت. نخلطو كامل هاد المكونات، من بعدك نجيو نضيفو المواد الجافه. واش نحتاجو هنا؟ هنايا انا وزنت 500 غرام تاع الفرينة، درت هنا حوالي 500 غرام تاع الفرينة كما راكم تشوفوا، بلا ما نساو مغرفه صغيرة تاع الملح. رايحة نخلط كامل هاد المكونات مليح. كما راكم تشوفوا هنايا البنات، انايا هنا بعد ما خلطت لهنايا العجينة تاعي جاتني شوية يابسة، donc زدت شوية تاع الحليب، حوالي ربع كاس تاع الحليب. كما راكم تشوفوا بعد ما ضفت ربع كاس تاع الحليب، هنا نخلط حتى نتحصل كما قلت لكم على عجينه تكون طرية بهذه الطريقة. شوفوا هنا العجينة تاعنا كيفاش تكون. هنايا العجينة تاعنا بعد ما نطمت لي واش راح نديرها، رايحة نحطها في ال plan de travail تاعي ونزيد لها حوالي 2 مغارف تاع الزبدة ولا 50 غرام تاع الزبدة. نفتح العجينة بهذه الطريقة ونضيف كامل كمية تاع الزبدة كما راكم تشوفوا، حوالي 50 غرام تاع الزبدة بما يعادل 2 مغارف تاع الزبدة. هنا رايحة نعجن مليح كما راكم تشوفوا، وما نخافوهاش parce que العجينة كي نزيدوا لها الزبدة تبدا تجرى في الاول، من بعدك راح تشد روحها. شوفوا العجينة تاعنا كيفاش تقطع كامل، donc ما نخافوهاش، نكملوا هكذا نعجنوها حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية. هنا بعد ما عجنتها ودخلت لي الزبدة فيها مليح، شوفوا العجينة كيفاش راهي، رايحة نحطها في récipient ونخليها حتى تخمر. هنا من جهة واحدة اخرى رايحة نحضر الحشو تاعنا. تحبوا ديروا viande hachée ولا poulet haché. هنا عندي الدجاج كنت رحيته، درت له هنا الملح والفلفل الكحل، ودرت له شوية تاع البصل قطعته، خلطته مليح. من بعدك حنحطو بجهة. هنا شوفوا البنات العجينة تاعنا بعد ما خمرت واش نجيو نديروها، رايحة نديغازيها كيما راكم تشوفوا، نديروها هكذا كريات، نقطعوها بهذا الشكل ونوزنوها باش يجيو لنا الحبات تاعنا كامل كيف كيف. انا حوالي هنايا لكل حبه رايحة نوزنها 80 غرام. كما راكم تشوفوا رايحة نوزن كامل هاد الكمية اللي عندي. تحبوهم يجيو صغار ولا كبار؟ انا ما جاونيش كبار، جاوني متوسطين، donc لا حبيتهم يجيو كبار وزنوهم 100 غرام. انا هنايا بعد ما وزنتهم كامل 80 غرام، نجي ندير لهم هكذا نفاصونيهم كامل بهاد الطريقة ونحطهم بجهة. من بعدك نجيو سنيوه ونحطهم كامل في سنيوه، نحاول نبعد بيناتهم parce que راهم رايحين يخمروا لي. نجي نبلاطيها غير شوية هكذا من الفوق، من بعدك نغطي عليها ونخليها حتى نخلي الكريات تاعي حتى يخمروا لي مليح، من بعدك باش ندخلهم لل four يطيبوا. بعد ما خمرت لي العجينة تاعي مليح وطلعوا لي الحبيبات تاعي، هنا جبت صفار تاع البيض، ضفت عليها مغرفه تاع الحليب وقريصه تاع الملح، نخلطهم مليح. من بعدك ندهن كامل الحبيبات تاعي من الفوق. شوفوا هنا البنات les hamburgers تاوعي كيفاش خمروا وطلعوا لي مليح، دهناهم غير بالعقل من الفوق بصفار تاع البيض اللي كنا درنا له الحليب وقريصه تاع الملح. نحاولوا ندهنوه هكذا من كل جوانب باش يحمروا لنا مليح. هنا بعد ما نكملوا ندهنوهم كامل، نجيو نديروا لهم زرارع ولا كل واحد واش يحب يدير. نقدروا نديروا السانوج، نقدروا نديروا هنايا الجلجلان. انا درت حبيبات درت لهم السانوج، حبيبات درت لهم الجلجلان. هنا هام ليك الخبيزات تاعنا كيفاش جاو بزاف شابين، شوفوا كيفاش راهم خفاف وحمروا لنا مليح وجاو بزاف هايلين خفاف. ننصحكم بهذه الوصفة، تجيو بزاف هايلين وعلى بالي بلي راح يعجبوكم خير من هذوك اللي راح نشريوهم من برا. من جهة واحدة اخرى هنا واش راح ندير، رايحة نحضر اللحم تاعي اللي كنا حضرناه، نجي نقليه، نديرو هكذا des boules، من بعدك نبلاطيهم ونقليهم غير في شوية ولا نحمرهم في شوية زيت. هنا نجيبو les hamburgers تاوعي بعد ما كانوا بردولي، نجيبو la sauce تاعنا اللي كنا حضرناها اللي هي عبارة عن مايونيز وهريسه. تحبوا ديروا مايونيز برك، تحبوا ديروا هريسه برك، تحبوا ديروا اي صلصه نتوما تحبوها. من بعدك هنا نجيبو ورقة تاع شلاضه كيما راكم تشوفوا، نجيبو هكذا rondelles تاع الطوماطيش وتاع البصل، نزيدو من الفوق نديرو هاد اللحم اللي كنا خدمناه. من بعدك وهو سخون نديرو هادو les slices تاعنا باش يذوبوا لنا شوية. و les hamburgers تاعنا هنا يكونوا واجدين. كيما نعرفوا دائما الحشو يقعد اختياري، كل واحد واش يفضل، كل واحد واش يحب، donc يقعد لكم اختياري. les hamburgers تاعنا كيفاش جاو بزاف هايلين، بنان، خفاف وظراف. نتمنى منكم تجربوا هذه الوصفة. اذا عجبكم la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم ما تنساوناش ب j'aime و commentaire. نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. بقى على خير.